Yo la famille، السلام عليكم. Vlog جديد اليوم. جيت نحكي لكم عن الناس اللي تسقسي فيا بزاف في الفيسبوك، تبعث لي في les messages: عصام كيف طلعت لفرنسا؟ عصام est-ce que طلعت حراق؟ est-ce que طلعت بكواغطك؟ عصام باغي نعرفوا عليك حوايج بزاف. حوايج بزاف بعثتهم لي في فيسبوك: est-ce que سوفريت في فرنسا؟ est-ce que قد عندي في فرنسا؟ est-ce que راني خدام؟ est-ce que مانيش خدام؟ كيف نتفاكر؟ كيف ندير؟ كيف انا جيت باش نحكي لكم، سمحوا لي، خلي نحكي لكم الحكاية من A، كيما نقولوا من A Z، كيف خممت نطلع لفرنسا وكيف راني في فرنسا وكيف راني عايش والحمد لله. Bon، نشفالها premier رمضان في 2015، اول نهار تاع رمضان في 2015، طلعت لفرنسا. اول نهار جيت طلعت حواس برك، خاطر انا بكواغطي nationalité française، يعني nationalité française درت على جال يما، parce que يما زايدة في فرنسا، انا ما زدتش في فرنسا، يما زايدة في فرنسا وانا كي زدت في البلاد صافي، زدت في الجزائر. ومن بعد وصلت في عمري 11 ans، شكيت 11 و 12، لحقت اليما papier من ال consulat français تاع عنابه، قالوا لها باللي اللي عندك، اذا عندك ولد قبل ما وصلتش 18 نقدروا نديروا ال nationalité، خاطر عندي خاوتي ثاني في البلاد. كي يما قالت لي كيك انا فرحت، تعرف الصغر فرنسا، تسمع فرنسا تحط شي ما نعرفوش يحبطوا فيها. انا دارت لي يما nationalité française وجيت عقبت 2011 هنايا، عقبت هنا réveillon في 2011، عقبتو مع la famille tout، parce que يما عندها la famille تاعها كلها هنا، ما عندهاش في البلاد، عندها غير عمها في جهة تلمسان، parce que يما تلمسانية وانا ني شاوي، بابا شاوي ويما تلمسانية. Bon، ما عليناش. وصل ال premier jour تاع رمضان في 2015، هذوما sauf les vacances اللي عقبتهم هنايا، جيت عقبت ال réveillon et tout. بعد عجبتني فرنسا شوي مع la famille، راك تعرف، قلت نرجع انا نعيش هنايا. من بعد زدت عيطت la famille تاعي هنا، قلت لهم نجي في 2015 نعقب شهر تاع رمضان هنا، نشوف رمضان كيفاه، وكنت نقرا ثم وفرات. انا ما كنتش حاط في بالي واش نريح في 2015 la première fois، ما كنتش حاط، كنت حاب نروح نعقب 3 شهور تاع الصيف، تاع العطلة كيما نقولوا حنا les vacances هنايا في فرنسا، exactement ليون. قلت لها، قالوا لي ارواح la famille. La vérité جيت عقبت هنا رمضان، شفت الحوايج، شفت، ومن بعد عجبوني، بداو يقولوا لي انت عندك nationalité، عندك les droits، تقدر تقرا، تقدر تخدم، تقدر دير، تقدر. الصغر راك تعرف، بقات تدور في راسي، والحمد لله لها الساعة الي قلت غير ما تخرجها غير فرنسا. وليت عيطت ليما وبابا، قلت لهم انا نفوت 3 شهور هنا، نرجع نريح شهر ونطلع. وكما كان الحال، طلعت هبطت البلاد، ريحت شهر، عيدت العيد الكبير ثم، ريحت عيدت العيد الكبير ثم، ومن بعد استغفر الله، من بعد العيد الكبير. من بعد رجعت هنا لفرنسا، رجعت هنا بديت نخدم في كواغطي، la famille عاونوا فيا، تا نا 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 نا. اجري منا دير la carte vitale، عاود كواغطك، روح enregistrer، روح تماركي في la mission locale، la mission locale يبعثوك. من بعد داروا لي formation، لخاطر كنت ما نهضرش bien français، داروا لي formation باش نهضر bien français. علموني bien، pas bien bien، كنت نفهم انا ال français mais ما كنتش كيما نقولوا نهضر، راك تعرف ال français تاع البلاد. صافي، دخلوني هنايا. La vérité كانت conseillère تاعي اسمها فلورونس، وقفت معايا bien bien bien، vraiment bien bien، صح صح، صافي كيما نقولوا حنا الشاويه صح صح، انتيك بعد انتيك. الحمد لله وقفت معايا، هي اللي بعثتني، هي اللي تديني واش ندير les stages، parce que ما نعرفش انا و la famille تاعي شوية زعما عايشين في فرنسا برك، حشيشه طالبه معيشه. والله انا جاي من البلاد نعرف خير منهم الحوايج. هيا بدات فلورونس هذه تدي فيا منها، هاي تلقى لي في les stages. من بعد قالت لي عصام واش تحب دير؟ تعلمت من الفرنسي، ريحت 6 شهور هنا قريتهم في الفرنسي. كانوا يسلكوا فيا 310 اورو، خاطر كنت قبل ما عنديش 18، كانوا يسلكوا فيا 310 اورو. من بعد كي لقات لي ma conseillère هذه تاع la mission locale، قالت لي formation تاع la plomberie. انا من بكري كنت نحب la plomberie chauffagiste. قالت لي عصام، انت قلت لي لو كان تلقى formation plomberie تعيط لك. قالت لي ودرك تهضر بها. خاوتي، j'aime و commentaire، واذا تحبوا نكمل لكم l'histoire في les commentaires ونكملها لكم l'histoire. OK، allez، السلام عليكم وتهلاو في رواحكم خاوتي العزاز.